السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة تركية سهلة جدا وبسيطة لكن جميلة وممتازة في نفس الوقت. الغرزة بتاعتنا النهاردة بنستخدمها في إيه؟ بنستخدمها في عمل مفروشات السراير، وبنستخدمها كمان في بطاطين البيبي. بتكون حلوة جدا جدا وجميلة وسهلة وبسيطة للمبتدئات في نفس الوقت. الغرزة بتاعتنا عدد سلاسل البداية الخاصة بيها هتكون مضاعفات رقم 6. بنستخدم فيها لونين، يعني ما ينفعش تعمليها بلون واحد. لو عملتيها بلون واحد اوكي، هي مش هتقولك لا، لكن مش هيبان طبعا الشكل الجمالي للغرزة بتاعتنا النهاردة. لازم انك يكون معاكي على الاقل لونين. تقدري تستخدمي فيها اكتر من لون ممكن، بس مش بتكون حلوة زي اللونين، يعني هي الافضل فيها انك تستخدمي لونين بس. يلا بينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي غرزتنا النهارده. غرزتنا هتكون بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه هنشتغل باللون الاصفر، وهنخلي القاعده بتاعتنا اللون الاوف وايت. طبعا اختيار الالوان يرجع لكم، انا عارفه ان طبعا اذواقكم عاليه جدا في اختيار الالوان. هنسيب اللون الاوف وايت شويه وهناخد اللون الاصفر. هنعمل مجموعة من السلاسل هتكون من مضاعفات رقم 6. هسيب طبعا مسافة من الخيط، وهلف الخيط بتاعي حلقة على الهواء بالشكل ده. داخل الحلقة بدخل بالإبرة وألف الخيط وأسحبه تاني من داخل الحلقة بالإبرة بتاعتي، وطرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نرتفع مجموعة من السلاسل من مضاعفات رقم 6. عشان ترتفع السلاسل بيكون عندك على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها. بسم الله كده 1 2 3 4 5 6. هنا كده هنعد 1 2 3 4 5 6. برجع تاني 1 2 3 4 5 6. تاني 1 2 3 4 5 6. وبفضل اكرر بقى مضاعفات رقم 6 لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا محتاجاه. كده وصلت للعدد اللي انا محتاجاه من مضاعفات رقم 6 زي ما احنا شايفين، وهي مضاعفات رقم 6 بس، لا بزود عليها ولا بعمل اي حاجة تانية. هسيب سلسلة من السلاسل، طبعا السلسلة الاولى بتاعتي اهي اللي هي الاخيرة بالنسبة لي هسيبها، وهروح لرقم 2. هدخل في الحلقة الخلفية واشتغل غرزة حشو. هلف الخيط واخرج منها، معايا على الابرة حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. الغرزة اللي بعدها غرزة حشو كده 2. الغرزة اللي بعدها غرزة حشو كده 3. وبفضل اكمل بقى بغرز الحشو لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند زي ما احنا شايفين بغرز الحشو سنجل كروشيه حتى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص خلص اول راوند معايا بغرز الحشو. دي اخر غرزة عندي. بكرر تاني شرح غرزة الحشو. بيكون عندي حلقة بدخل الفراغ بتاعي، وفي السلاسل بدخل دايما في الحلقة الخلفية او الحلقة الخلفية مع المطب اللي ورا. اسحب الخيط واخرج. بيكون عندي حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. السطر اللي جاي وكل السطور اللي جاية بتكون بغرزة الحشو، لكن بنستخدم في بعض الاماكن غرزة العمود ب2 لفة. هرتفع سلسلة واحدة بس ارتفاع غرزة الحشو، وهدور الشغل الناحية التانية زي ما احنا شايفين. دلوقتي احنا في السطر التاني او في الراوند التاني. لما بنشتغل في الفراغات اللي احنا شايفينها. شايفين الفراغات دي اهي تحت حرف الفي، ده حرف الفي عندي. بشتغل في الفراغات اللي بتكون تحت حرف الفي. طيب السطر التاني كمان بيكون بيكون غرز حشو. احنا ارتفعنا سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بدخل تحت حرف الفي. بيكون عندي الضلعين، الضلع الامامي والخلفي. اسحب الخيط واخرج. بيكون عندي حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم، وهكذا. طبعا الغرزة اللي بعدها غرزة حشو، وهكذا اللي بعدها كمان سنجل كروشيه، غرز حشو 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 لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي بغرز الحشو زي ما احنا شايفين. رجعت لكم تاني وكده خلصت الراوند بتاعي ما عدا اخر غرزة. ليه انا سبتها عشان نشتغلها مع بعض، لاننا هنغير اللون للون جديد. ولما بنيجي نغير اللون في غرزة الحشو بنغيره في اخر حلقتين موجودين عندي على الابرة من اخر غرزة في السطر اللي انا بشتغل فيه. بيكون معايا على الابرة حلقة. بدخل حرف الفي طبعا لاخر غرزة عندي، الف الخيط واسحبه واخرج. انا طبعا مش هكمل بنفس اللون، اذا بغير في اخر حلقتين من اخر غرزة عندي. بجيب اللون الجديد بسيب منه مسافة وبلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. هدخل داخل الحلقة دي هلف الخيط وهخرج منها وهقفلها عقدة بداية. الحلقة الموجودة عندي على الابرة هسحبها من الحلقتين الموجودين زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بكون ضفت اللون الجديد وكمان خلصت الغرزة الاخيرة عندي في الراوند. هرتفع دلوقتي هرتفع عندي سلسلة وهلف الشغل بتاعي الناحية التانية، وهبتدي اشتغل على الراوند كله بغرز الحشو. طرف الخيط طبعا اللي انا
زي ما احنا شايفين اهو بتاع البداية دوت، عايزة اخفيه معايا بجيبه في ظهر حرف الفي للغرز بتاعتي زي ما احنا شايفين. ليه كده؟ عشان خاطر نبتدي نخفيه معانا واحنا شغالين. طيب انا كده ارتفعت سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بدخل تحت حرف الفي الاول غرزة، وكمان الخيط بتاعي الف الخيط واخرج، معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم، وهكذا السطر بتاعي كله بعمله بغرز الحشو. وكمان الثلاث سطور اللي جايين بشغلهم بنفس اللون الاوف وايت اللي هو طبعا لون القاعدة بتاعتي، بردك بغرز الحشو. بكمل بقى السطر بتاعي دوت كله بغرز الحشو، وكمان 3 سطور بغرز الحشو، بحيث في النهاية خالص يكون عندي 4 سطور من غرز الحشو بنفس اللون الاوف وايت. هكمل السطر بتاعي بنفس اللون وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده خلاص خلصت ال4 سطور زي ما احنا شايفين. وفي اخر غرزة في الراوند بتاعي هبتدي اغير تاني اللون للون الاصفر، هدخل الف الخيط واخرج، بسيب اللون الاوف وايت خلاص، وبسحب اللون الاصفر وهو موجود عندي كده كده في نفس الاتجاه زي ما احنا شايفين اهو. بلف الخيط وبخرج من الحلقتين باللون الاصفر بتاعي زي ما احنا شايفين. هبتدي ارتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، هلف شغل الناحية التانية، بسيب اللون الاوف وايت لاني هنبتدي نسحبه فوق تاني، بس طبعا ايه مش في الراوند اللي جاي، في الراوند اللي بعده. هاجي هنا هشتغل اول غرزة عندي زي ما احنا شايفين كده واضح، بدخل بشغل غرزة حشو سنجل كروشيه كده 1، والغرزة اللي بعدها كمان غرزة حشو كده 2، واللي بعدها كمان حشو 3 4 5. رقم 6 ما بشتغلش فوق في غرزة الحشو دي. طب هتشتغلي فين يا رندا؟ هشتغل غرزة عمود ب2 لفة في رقم 5 بس اللي في السطر اللي باللون الاصفر. انا عندي كده على الابرة حلقة، بلف الخيط كده 1 2، بقى عندي الحلقة الاساسية واللفتين اللي لفيناهم كده بقوا 3. هاجي بقى عندنا هنا الغرز بتاعتنا دي غرزة الحشو المفروض اشتغل فيها، هنزل اللي تحتها واللي تحتها واللي تحتها لغاية ما اوصل الغرزة رقم 5 حتى نعدهم. انا عندي هنا كده 1 2 3 4 5، هي دي فعلا اللي احنا واقفين عندها. هاجي بقى هنا زي ما احنا شايفين دي الغرزة اللي هشتغل فيها رقم 5 اللي هي نازلة طبعا ايه من فوق زيها بالظبط. هاجي في الفراغ اللي قبلها وادخل من تحتها وارفعها فوق الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها واشتغل غرزة عمود ب2 لفة امامي. هلف الخيط على الابرة واسحبه تاني من تحت الغرزة بتاعتي، بقى معايا على الابرة 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا 2. هلف الخيط واخرج من حلقتين. وبالشكل ده طبعا بكون خلصت الغرزة بتاعتي زي ما احنا شايفين، وابتديت عمل الغرزة بتاعتنا، وهي بتكون طبعا شكل القوالب او المربعات زي ما احنا شايفينها. غرزتنا بيكون ليها وش واحد، الوش التاني ما بيكونش ايه في الخطوط بتاعتنا دي. هرجع تاني بكمل بقى الغرزة اللي انا طبعا سبتها دي مش هشتغل فيها، هسيبها واروح في اللي بعدها اشتغل غرزة حشو كده 1 2 3 4 5. وفي رقم 6 ونبدأ نعد بقى. انا عندي هنا 1 2 3 4 5 ورقم 6 اهي. هدخل واشتغل غرزة عمود ب2 لفة كده لفة 2، وهنزل للغرزة رقم 6 واشتغل عليها غرزة عمود ب2 لفة امامي. الف الخيط واخرج، معايا على الابره 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، الف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. بصوا الغرزه بتاعتنا قد ايه جميله، منتهى الجمال والروعه، وتقدري تعملي منها مفرش سرير في منتهى الشياكه، او بطانيه بيبي تعمليها هديه، او طبعا لاولادك طبعا هتكون سهله جدا وبسيطه وجميله في نفس الوقت. وبكمل بنفس الطريقة. طبعا الغرزة اللي انا سبتها فوق دي ما بشتغلش فيها، بروح للي بعدها على طول واشغل غرزة حشو كده 1 2 3 4 5. ورقم 6 مش هشتغل فيها واشتغل في اللي تحتها مباشرة، وبأكد العدد بتاعي. دي الغرزة انا اشتغلت عليها من تحت، عد 1 2 3 4 5 يبقى صح كده احنا واقفين مظبوط. غرزة عمود ب2 لفة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط 1 2 بيبقوا 3 حلقات. هاجي الغرزة اللي هشتغل عليها قبلها فراغ وبعدها فراغ، بدخل في الفراغ اللي قبلها وبرفعها على الابرة
وبخرج من الفراغ اللي بعدها زي ما احنا شايفين. ارجع الف الخيط على الابرة واخرج بالشكل ده. بقى عندي على الابرة 1 2 3 4 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، 1 2، اتبقى عندنا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى عندنا 2، الف الخيط واخرج منهم. الغرزة طبعا اللي ورا دي ما بشتغلش فيها، بروح للي بعدها على طول وبشغل غرزة حشو. وهكذا طبعا الراوند بتاعي كله بكمل لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني وكده خلصنا الراوند بتاعنا كله بغرز الحشو. طبعا بعد اخر عمود ب2 لفة بيتبقى لي 5 غرز حشو، ما بيبقاش فيه رقم 6 يعني، عشان احنا طبعا في الاعداد بتاعتنا كلها اللي احنا اشتغلناها من البداية في التكرار كله اول سلسلة سبناها، فبالتالي طبعا ما خليتش. انا عندي هنا واحد الخمس غرز ودي الستة، وهنا 6 و6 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 وهنا 5. طب ليه ال5 دي والعدد دوت طلع مظبوط كده ازاي؟ عشان السلسلة اللي سبناها في بداية الراوند ارتفاع لغرزة الحشو تممت العدد بتاعنا كده مظبوط عشان تطلع غرزتنا بنفس الشكل ده. طيب السطر اللي جاي كمان بيكون باللون الاصفر. برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية واشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني واحنا كده في اخر الراوند بتاعنا في اخر غرزة، ونبتدي نغير بقى للون تاني اللي هو الارضية بتاعتنا. بلف الخيط واخرج باللون الاصفر، هسيب بقى اللون الاصفر تاني وهسحب اللون الاوف وايت تاني من هنا واخرج بيه من الحلقتين اللي عندي على الابرة. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو زي ما قلت لكم ان الغرزة بتاعتنا كلها بتكون بغرز الحشو زي ما احنا شايفين، ما عدا بس بنستخدم غرزة العمود ب2 لفة لما بنيجي نعمل العمود الساقط دوت لغاية اللي هو دروب ستيتش، لغاية طبعا ما نوصل للغرزة اللي احنا عاوزين نشتغل فيها. هبتدي اشتغل على الغرز بتاعتي غرز حشو فوق كل غرزة غرزة حشو زيها زي ما احنا شايفين لمسافة 4 سطور. احنا عندنا هنا 1 2 3 4، برجع بردك 1 2 3 4 طبعا، وبعد كده هرجع لكم في نهاية السطر رقم 4 عشان نغير اللون ونبتدي نشتغل السطر الجديد بتاعنا. رجعت لكم تاني وكده خلصنا ال4 سطور 1 2 3 4. في نهاية السطر بتاعي ببتدي اغير اللون في اخر غرزة زي ما احنا شايفين. الف الخيط واخرج، هسيب اللون الاوف وايت وهسحب اللون الاصفر تاني. وطبعا احنا في نهاية المفرش او البطانية بتاعت البيبي الخطوط اللي انت شايفاها بتكون موجودة عندك من الخيوط دي في اخر المفرش. بنشغل طبعا على المفرش كله من الجوانب الاربعة، بنشغل بقى بغرزة جديدة او بنحط له شراشيب، او طبعا بتعملي اي اطار خفيف كده من غرزة بسيطة على الغرز دي كلها، فبيتدارى معاكي كل الخيوط اللي انت شايفاها مسحوبة معانا دي. هسحب بقى الخيط دوت من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة، وطبعا حاولي انك تكوني مريحة الخيط مش شداه. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو وهلف شغل الناحية التانية، وهبتدي اكرر السطر طبعا اللي احنا كنا بنشتغله مع بعض بغرز الحشو، وكمان معانا غرزة العمود ب2 لفة. هدخل على الغرز كلها بما فيهم الفراغ الاول بتاعي زي ما احنا شايفين كده. 1 حشو، 2 سنجل كروشيه، 3 4 5 رقم 6. خلاص كده كده احنا تحت كنا بنعد لان احنا محتاجين نحدد لنفسينا الخطوط اللي هنمشي عليها. اما انا عندي هنا رقم 6 خلاص متحددة عندي من تحت زي ما احنا شايفين، فانا مش هشتغل على غرز الحشو اللي في السطور دي، لا انا هشتغل على العمود اللي ب2 لفة نفسه، عمود ب2 لفة زيه كده. معايا على الابرة حلقة بلف 1 2 وهنزل مباشرة على طول. شايفين العمود بتاعي اهو، باجي بقى من قبله وبنزل تحت، بدخل وبنزل تحت منه وبخليه عندي على الابرة وبخرج من الفراغ اللي بعده. الف الخيط عندي على الابرة واسحبه تاني من تحت العمود بتاعي. معايا 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى عندي 1 2 3. الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى عندي حلقتين، هلف الخيط وهخرج منهم. وطبعا وانتي بتشتغلي بتحاولي انك تشدي الحلقات بتاعتك لفوق بحيث ان انتي طبعا تخلي العمود بتاعك الطول بتاعه مناسب طبعا للمكان اللي هو فيه، ما تخليهوش مقوصلك الشغل زي ما احنا احيانا بتحصل معانا والتانيك شادة الابرة والخيط وتبص تلاقي العمود بتاعك مقوص كده ومش لطيف. لا، خلي الخيط معاكي ماشي على قد الشغل بتاعك. هسيب طبعا الفراغ اللي هو طبعا مكان العمود دوت واروح للفراغ اللي بعده واشغل تاني 5 حشو كده. 1 2 3 4 5. وهنيجي بقى لرقم 6، هننزل للعمود بتاعنا لفتين على الابرة وننزل بالشكل ده من تحت العمود ب2 لفة، نشغل عليه عمود امامي ب2 لفة زيه. الف الخيط واخرج،
سحبت، شفتوا الخيط بتاعي اتسحب معايا فوق ازاي بالشكل ده. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بيسحب معايا بردك اهو، بسحب الحلقات بتاعتي شويه، الف الخيط واخرج من حلقتين. كده انا وصلت للطول بتاعي، بقالي حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. الغرزه اللي وراها ما بشتغلهاش، بروح للي بعدها واشتغل غرزه حشو، وهكذا. اللي بعدها كده 2 حشو، 3، 4، 5، وارجع تاني اشتغل بقى ايه اللي هو دروب ستيتش، العمود باتنين لفة زي ما احنا شايفين على العمود باتنين لفة اللي تحت. وبتكون ده طبعا شكل الغرزة بتاعتي زي ما احنا شايفينها، بتكون مفرش المربعات او بطانية المربعات، او ممكن تعملي بيها على فكرة بلوفر رجالي او بلوزة بناتي في منتهى الجمال والروعة. دي طبعا الاضاءة فصلت، انا بعتذر، بس احنا خلاص في نهاية الفيديو، مفيش شرح طبعا ومش محتاجين الاضاءة الجامدة قوي. دي طبعا نهاية الغرزة بتاعتي ونهاية الحلقة بتاعتي او الفيديو بتاعي النهاردة. اتمنى يا رب انه يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.